بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك توبة نصوحا يا رب سلم سلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك توبة نصوحا يا رب سلم سلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك توبة نصوحا يا رب سلم سلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك توبة نصوحا يا رب سلم سلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك توبة نصوحا يا رب سلم سلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك توبة نصوحا يا رب سلم سلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك توبة نصوحا يا رب سلم سلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك توبة نصوحا
يا رب سلم سلم حسبنا الله ونعم الوكيل الحمد لله على كل حال